يا ويلي، ألم الفراق صعيب صعيب، مير إن كان مقسوم يهون. أشوفهم مجبور وين تاخذها غزالة الانتظار وهي بيننا. شفت يا الشيخ؟ شفت شلون يد الغيث قطعت يدك؟ شفت، ورحت لمبارك بكبر الملامة، لولا جابر كان كبرت الإهانة. اي، لأنه ما حد يذبحها منيعه. صدقت، هذه ما هي من عوايدنا وما هو ضلع بيننا. لكن يا الشيخ سكوتك رضا، الصغير ما يسكت، شلون الكبير؟ كل ما شلت طبقة من اللين صوبه يبني بيني وبينه سد ما ينهد. أقول يا شيخ، إيه؟ الحين أنت مالك إلا حل واحد ما له ثاني. وإيش تقصد؟ وإيش هو؟ تحرم أرض العرب على الغيث، لا هو منا ولا حنا منه. أطرده؟ إيه تطرده، وقدام وجه جابر اللي تلم بيه وجهك. وش اللي صار بينا يا الشيخ؟ سنين شالتنا وما شلناها. لجل هيك فز بوجهنا الفراق. يا مجبور، لزمتي حالك بنذر لزم علينا نفاذه. هم الحياة نشيله عنك من ما وزاد، وهم القلب الله من نفسك شياله. حرامك يا الغيث. لي ولا عليك؟ كنت لك يكون الموت علي. ما عاد تخلي بيننا العهد. عهدك بدون مسألك. جهز كفنك يا اخوي، ما يكون الغيث قبل ما تفرش بروسه مدروب تطلع عليها الشمس وما تغيب. انا لك دونك مذبح الوليد. ردت مع مبارك للعرب؟ شلون؟ مبارك ساحر غطى على عيوننا وخذاها؟ طير طاح من السما وشالها ورجعها على العرب؟ ويقولون جابر بعد كان معهم. وش جاب جابر على مبارك وهو بين رجالنا؟ ها؟ بياه عليك يا رميح، أبياه عليك يا رميح الذيب. البساط ينسحب من تحت رجليك وانت الرجل الفهيم. ما أقول رميح، إن ما رديتهم مربطين وعلى بعير بلي شداد. كفو انت رميح، سد حلقك. سديت سديت سديت. علامك سارح؟ بالي مشغول. شلون بدنا نواجه رميح؟ رميح ما هو سهل يا خاطر. صدقت صدقت، رميح عنده رجال يغطي خيوط الشمس، حنا سيوفنا ما تكفي، لكن هذه أوامر أبونا وواجب. وش رأيك ندخل عليه بالحيلة؟ حيلة؟ ليه عندك حيلة ندخل بيها رميح؟ عندي. وش هي؟ هاتي وخر يمه، بيه درب ما يدري بيه غيري، أشوفه هو رد. الله يسلمك من كل هم يمه، الله يحفظك، الله يحميك يا بعد قلبي. بسم الله عليك. العزوف. السلام عليكم. عليك السلام. السلام. هلا تفضل. زاد فضلك يا عمه، انت تعرفيني ما قاعد ببيت. ابيك بكلمتين راس، استناش مراقب العرب. السلام عليكم. عليك أمان السلام. الله. علامهم الرجال يمه، علامهم ما يشوفون غير اللي بروسهم وبس. حين يكبر القلب يلم وراه كبر العقول. روحي يمه، روحي ورا العزوف، شوفي وش وده. ردي علي، روحي يمه روحي. يا الله، ما خابت معي بيوم، لا تخيب ذراعي. ما توخرتي؟ أنا دوما توخر مرعاد، ما أدري إن كنت ضعت ولا ضيعت. حاجتك من عذوبة يا العزوف. يا الشيخة، هذا العزوف قدامك، يطلبك عن أي حاجة تبيها، أي شيء تطلبينه تاخذينه هالحين لو هي روحه. أي حاجة أطلبها أخذها؟ إيه، أي شيء. العزوف زمانه وهم كانوا. لا أنا راد الأرض وعنواني، ولا أنا حطب تحت النار بيها تشب. يا العزوف، انت جيتني محتار، ما الدوار عشق واشعار، واللي يرمي بالحشا انك طيف، طيف يمشي بالصحراء ما يندرى له عنوان. انت العزوف ما تعرف من هو اللي يحبك. وش قصتك عذوبة؟ الحين بس توكدت من شيء كان طول الوقت قدام عيوني وما انا شايفيته. اي صحيح، صحيح انا جيتك محتار، لكن يا عذوبة انت تعرفي وش الحيرة عند العزوف؟ انا ما ادري وش هو العزوف بالاصل، شلون بدي اعرف حيرته؟ وين تمشي؟ للي على الماضي ينوح. الحيرة اللي جابتني خلتني أتوكد من شيء كنت جاي أدوره. أنا ما أقدر أظلم أحد بيه، ولا من الريح مخلوق. ما أقدر أظلم أحد بهالصدر ولا كل الناس.